السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهاردة هنعمل مع بعض الفسيخ وازاي يطلع معانا طري وزبدة وكمان مش حادق، وده لونه الحقيقي، انا مش حاطه اي زيت ولا اي حاجة. وهتعرفوا في الفيديو ده ازاي يطلع معاكي مظبوط، ودي بقى التحابيش البسيطة اللي حطيتها جنبه. قبل ما نبتدي الفيديو بتاعنا النهاردة نصلي على سيدنا محمد. يلا اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس علشان يجيلك كل جديد بنزله. اول حاجة نشتري السمكة الطازة اللي الليخ بتاعها عليها وتكون طازة. تعرفيها بقى ازاي؟ يعني هتكون بتلمع وتكون لينة كده زي ما انت شايفة، بتتني معاكي وانت شايلها كده، والخراشيم بتاعتها حمرا. ده سمك بوري، وتمليح الطبار برضو بيديكي نفس النتيجة. تشتري السمكة الطازة اللي عينيها بتلمع زي ما انت شايفة كده، والليخ بتاعها سليم. انا بقى كده عايزة اصفي كل الدم اللي في السمك وعايزة انشفه، وكمان عايزة ينزل كل الدم اللي فيه من الخياشيم، فهحطه بالشكل ده. المهم ان يكون الراس لتحت والدم اللي فيه كله ينزل. انا غسلته كويس قبل ما احطه بالشكل ده، وكمان هغطيه واسيبه بقى 7 ساعات. يعني انا جايباه الصبح، هملحه بالليل، او لو جاب بالليل يتملح تاني يوم الصبح. وده شكل السمك بعد 7 ساعات لما نزل كل ميته والدم اللي فيه. ومعايا هنا ملح خشن وكركم. ومن ضمن عوامل نجاح الفسيخ معاكي ان السمكة تكون ناشفة وليخها عليها زي ما قلنا، ومش هكتر ملح ولا هقلل. هعبي الخراشيم بتاعه السمك من الجنبين ملح، وهغطي السمكة كلها بالملح بس طبقة بسيطة، ويكون مقفول عليه كويس وما نفتحش قبل اسبوع كامل. وكده هقلب الملح في الكركم كويس، واروح بقى انشف خياشيم السمك بمناديل المطبخ وارجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني بعد اسبوع. الايام بتعدي بسرعه يا جماعه، مش اسرع من الايام. بس بجد الفسيخ طلع تحفه تحفه. شايفين زبده كده وطري؟ هنفتحه بقى مع بعض ونشوف. شايفين ايدي بتعلم فيه ازاي من كتر ما هو طري وزبده كده وجميل. وغلط جدا انك تفتحي على الفسيخ وهو طري، لازم تسيبيه لحد ما يستوي بالمنظر ده كده. يا جماله يا جماله. انا بنضف قلب الفسيخه كده بالمعلقه، وكمان ممكن تخلي بيها الفسيخه سهله جدا. وكمان عايزه اقول لكم ان احسن اكله بعد اسبوع بالظبط. انا ما بكترش في مدته اكتر من كده علشان ما يكونش مالح. انا بحبه وسط، ولا هو عادب قوي ولا مالح قوي. بجد طعمه جميل قوي. جربوه على طريقتي، سهل جدا وهيعجبكم قوي. ده شكله الحقيقي يا جماعه، مش حاطه عليه زيت ولا اي حاجه. اللمعه دي منه فيه لانه بيكون فيه اصلا دهون، وهي اللي بتلمعه كده. سمك البوري ده سمين يعني. دي طريقتنا بقى اهل كفر الشيخ في اكله. بنعمل جنبه رز مع عدس ويبقى اسمه كشري. انا هنا ما بفتحش كل كميه الفسيخ اللي معايا علشان ما تبص، بفتح على قد الطلب بس. وده شكل الرز الكشري بتاعنا. احنا بناكله كده. انا من كفر الشيخ، لو حد بيتفرج عليا من كفر الشيخ وبياكله مع الكشري ده بنفس الطريقه يكتب لي في التعليقات تحت. وبنبقى حاطين معاه عيش عادي، اللي عايز ياكله بعيش بياكله. وكنت حاطه هنا بصل، كان ما عنديش بصل اخضر فقطعت بصل كده وحطيت عليه خل وشطه وكمون وملح وميه وسبتهم مع بعض شويه. الفسيخ يا جماعه زبده وجميل قوي، والشوكه كمان طالعه من السمكه ازاي. واحلى حاجه فيه انه معمول في البيت وضامنه نظافته. بس كده. وقدمت جنبه بطاطس مقليه وفلفل مقلي وسلطه وليمون وبصل، وكمان بنقلي جنبه بتنجان وكوسه. بس انا بقى اكتفيت بالفلفل بس. غدا لذيذ جدا. انا كان ممكن افتحه في الفيديو، بس انا حبيت اشارككم تقديمنا للفسيخ والحبشتكنات اللي بتبقى جنبه وطريقتنا في اكله. وبناكله برضو بعيش، بس احنا عندنا الفسيخ مشهور اكتر من الرنجة. بحب املح برضو انواع معينة كده من السمك والسردين كمان. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. ولو عجبكم حطوا لايك واشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس واضغطوا على كلمة الكل عشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.